بل والأكثر بعض الناس يغفل فيما بعد الموت. يقول لك طب أنا خلاص موت النهارده يوم 2/5 الموضوع خلص. ناس كتير فينا كده هيموت يوم ما يموت اتقبلت صحيفته، لا له حسنات ولا له سيئات. ولكن بعض الأذكياء اللي عنده فطنة يقول لك لا أنا ما فيش صحيفتي أقفلها ليه؟ طب ما أنا أعمل صدقة جارية ينفعني. أبقى أنا في قبري وأحاسب ومت وانتهى عملي ولكن لسه عندي صدقة جارية شغالة. صدقة جارية ولا تستصغر من الخير شيء. هات مصحف حطه في مسجد، كولدير مية حطه في مكان، بنت يتيمة بتتجوز ساعتها، أي صدقة جارية. مستشفى بتعين الواحد يتبرع بشوية دواء، أي صدقة جارية، بحيث يوم ما تموت يبقى لسه عندك حسنة، لسه عندك حسنة بتيجي. ولا تكون كبعض الغافلين للأسف الذي يموت ويترك وراءه سيئة جارية. بعض الناس للأسف فينا كده. بعض الناس مثلا تلاقي شغلته بتشتغل ايه؟ يقول لك انا عندي تيجين بحضر. ايه التيجين ده بتعمل ايه؟ يقول لك والله انا بروح اي فرح احط التيجين واخلي البنات ترقص وتتعرى والولاد يشربوا بيره ومش عارف ايه وبقى ايه؟ ولع الفرح. ما اقولكش بقى يا عم الشيخ الفرح بقى عامل ايه؟ وبعد ما عاد الفرح يخلص الفرح بيتسجل على الفيديو والموبايل والكاميرات والناس تقعد تبعته لبعض وكل واحد يشوف وانت ميزان سيئاتك عمال يزيد ويزيد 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 ويزيد. تفاجئ يوم القيامه بمصيبه. بعض المغنيين مثلا يعمل فيديو كليب كله عري وكله سفاله وينزلوا على النت يعمل 10 مليون مشاهده و20 مليون مشاهده، وتلاقي للاسف يطمس الله على قلبي تلاقيه في التلفزيون يقول لك الحمد لله والله الفيديو كليب بتاعي جاب 20 مليون مشاهده. انت فرحان صحيفتك بقى فيها 20 مليون سيئه؟ انسان للاسف قلبه سواد لدرجه انه ما عادش عارف يحاكم الباطل. بعض الناس يشتغل مصور شغلته يروح الافراح يشوف فين البنات اللي متعريه ولابسه احمر واخضر وشاعر مش عارف ايه ويقعد يصورها وينزل على النت. المصور المحترف فلان الفلاني اللي بيصور بنات العريان فرحان بايه؟ دي شيء يشرف، شيء يفرح. وتقعد الصور الناس تتنقلها من فلان لفلان لفلان، وكل ما واحد يشوف صوره في ميزانك، كل ما واحد هنا يشير صوره انت تشيل ذنبها، وتيجي يوم القيامه تفاجئ ان صحيفتك كلها سيئات. يا رب ده انا ما عشتش غير 50 سنه. ايوه انت عشت 50 سنه ولكن عملت سيئات جاريه خلت عمرك 1000 سنه في السوق. فاذا افوق